نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. أخوكم في الله عاطف جوهري. درسنا اليوم أسئلة وأجوبة عند المراجعة. الطلاب حينما يراجعون دروسهم ويتراجعون وأيضا ويجلسون في قاعة المراجعة وهم يسألون ويجيبون، وهذا الحوار أيضا فيما بينهم، وفيه أيضا أسئلة وأجوبة التي تستعمل عند المراجعة. هل يمكنني أن أراجع معك؟ هل يسعني، هل أستطيع أن أراجع، يعني أن أراجع درسي معك. هل استطيع ان اراجع معك، کیا میں آپ کے ساتھ یعنی مراجعہ کر سکتا ہوں، سبق دہرا سکتا ہوں. دعني وشأني فأنا مشغول، یعنی اتركني على شأني فأنا مشغول الآن. یعنی دعني وشأني یعنی اتركني على شأني أو على أمري فأنا مشغول الآن. كيف نراجع معا وقد سبقتك في الدروس؟ كيف نراجع معا؟ يعني هذا الطالب يسأل ويلتمس يعني ويريد أن يراجع معه، وهذا الآخر يجيب كيف نراجع معا وقد سبقتك في الدروس. یعنی میں آپ سے سبق میں آگے نکل چکا ہوں، یعنی وقد تقدمت منك في الدروس. كيف نراجع معا؟ والمراجعة يكون حينما يعني الدروس درسنا إذا كان درسنا في مكان واحد فإذا ممكن لنا أن نراجع، ولكني قد سبقتك في الدروس فكيف نستطيع أن نراجع معا؟ لا بأس، نراجع من حيث وصلت. نراجع من حيث وصلت، جہاں سے آپ پہنچے وہاں سے دہرا لیتے ہیں. متى تذاکر الدروس، یعنی اذاکر سبق کا مذاکرہ کب کرتے ہیں، کب دہراتے ہیں. اذاکرها قبل النوم، یعنی حينما أريد أن أنام فقبل النوم أنا أذاكر دروسي. ما هو وقت المذاكرة عندك، يعني في أي وقت تذاكر دروسك؟ ما هو وقت المذاكرة؟ عادة أذاكر بعد الظهر مباشرة ما معنى على الفور، يعني بعد الظهر على الفور أنا أراجع دروسي أذاكر. يا أخي ما لك لا تراجع دروسك؟ ما لك ما بالك لا تراجع دروسك؟ کیا ہوا آپ اپنا سبق نہیں دہرا رہے؟ اشعر بخمول واريد المراجعة. بخمول يعني بكسل، اشعر بنوم بخمول ولا اريد المراجعة الآن، يعني انا الآن لا اريد المراجعة لأنني اشعر بخمول. خمول يعني بكسل بنوم، يعني قبل النوم عندما الإنسان يشعر الكسل والخمول، وهذا يكون قبل النوم، يعني قبل النوم يكون خمول ثم بعد ذلك يكون نوم. من الذي يراجع معك، يعني من الطالب الذي يراجع معك؟ عادة أراجع مع خالد. هل أسمعت ما حفظت، کیا آپ نے جو یاد کیا وہ سنا دیا؟ أسمعت لم أسمع بعد، اب تک نہیں سنایا. متى تسمع حفظك، یعنی آپ اپنا حفظ اپنا سبق یاد کیا وہ کب سنائیں گے؟ اس کو بولتے ہیں متى تسمع حفظك. عندما أتقنه جيدا، مثلا عندما أتقنه يعني أحفظه حفظا يعني كاملا، يعني عندما يعني أحفظه يعني أحفظه عندما أحفظ حفظا كاملا أي وأتقنه جيدا حينما أنا أسمع حفظي. وهذا الحوار أيضا جمل الطلب عند المراجعة. عند المراجعة الإنسان مثلا يستعمل جمل الطلب ويطلب من صديقه ما هي الجمل؟ تقرب مني، تقرب يعني قرب، يعني هذا مثلا أنت تريد من صديقك وتلتمس منك أن يتقرب منك، فإذا أنت تقول تقرب مني، أي أنت تقرب مني لنتذاكر لنراجع معا. لا أريد أن أتذاكر معك لأنك تضيع وقتي، يعني أنت تضيع وقتي فأنا لا أريد أن أراجع معك. تضيع ضائع کرنا، وضاع يضيع ضائع ہونا. استدر لنراجع الحوار معا. استدر دار يدور معنا، يعني استدر گھوم جائیں.
الطالب مثلا ينظر أمامه وأنت جالس خلفه وتريد أن تراجع معه، فإذا أنت تقول استدر لنراجع الحوار معا. سأستدير ولكن انتظرني لحظة. انتظرني لحظة يعني وقتا قليل. الوقت القليل يقال له لحظة، يعني انتظرني لحظة، يعني أنا سأستدير لأراجع معك ولكن انتظرني لحظة. أسمعني الحوار إن كنت قد حفظت. ان كنت قد حفظت اسمعني الحوار، یعنی اگر آپ نے یاد کر لیا تو مجھے سنا دیں. عفوا لم اتقن حفظه، یعنی اس کو ابھی تک میں نے یاد نہیں کیا، یعنی لم اتقن حفظ الحوار. اسمع منی درس امس من فضلک. اسمع منی مجھ سے سنیں، درس امس بل من فضلک، یعنی انتظرنی لحظة ریثما افرغ. فرغ یفرغ فارغ ہونا، ریثما جتنی دیر میں، انتظرنی لحظة ریثما افرغ جتنی دیر میں فارغ ہو جاتا ہوں آپ میرا انتظار کیجیے. اسمع منی اولا ثم اسمع منک، یعنی انت اسمع منی اولا ثم انا اسمع، یعنی اسمع منک. اسمع منی مجھ سے سنیں، ثم اسمع منک پھر میں آپ سے سنوں گا. حسنا اسمعنی وبسرعہ، سنائیں اور وہ حالیہ ہے اور جلدی کے ساتھ، یعنی اسمعنی بسرعہ، یعنی انا اريد منك التمس من حضرتك ان يعني ان تسمعني بسرعة. وهذا الحوار وهذه الجمل يستعمل، يعني تستعملها عند المراجعة، وهذه أيضا أسئلة وأجوبة التي متعلقة يعني بالعربية الفصحى وأيضا بالعربية الجديدة. وهذه الجمل نحن نستعمل كل يوم، وهذا أنا ألتمس منكم أن تحفظوها حفظا كاملا، وأيضا أنا ألتمس من حضرتكم أن تتقنوها جيدا كي تستعملوا هذه الجمل عند المراجعة. وأيضا تأمرون يعني أنتم تأمرون طلابكم بتعبير هذه الجمل. السلام عليكم ورحمة الله.